جري وجري من هاد الشعب طالع ويطاع ركاع الدراري مشى ليهم السفل في تاني ميتا كله وعندو البنز عندو البال لي قاري فينا مطروب عشيري نوم قولو شطاري لياقة بنادم جامع كاع القفوزية لا تزوار خارج بيت انا فين احنا في البرتوش مين صباح الخير ومساء الخير يا للروعة البرتوش يا للروعة مدام طيحتي لي صوليغ ديالك او ميرسي ميرسي بوحدها ما جاتش اجي نديرو لها شي قهوه وتولي ميرسي زوينه لا نو ميرسي عافاك شوفي غنديرو قهوه ما غتندميش والله اش بان لك كافي بوركوا با بالنسبه ل يعني الشباب اللي تيتبعوا المهمات يعني تيقول لك غنديها كبيره مهمه غتصرف عليا فهمتي غنديها صغيره غتطلع عليا في راسي بالهضره وهذا تيقول لك غنديها مهمه تصرف عليا طماع انا طماع يا بو عيون وساع كنشوفهم كيمشيو عند العيالات اللي هما كبر منهم على اساس عندهم فلوس كيديروا لهم اللي بغاو كيعطوهم اللي بغاو هذاك الشيء اللي كيمشي بالمهمات ما بقاش بغا بنت صغيره اللي هي غادي يتزوج بها ويعيش معها كما بغا غرتي الشايبه يا غرتي غرتي الله على غرتي اصلا داك النوع اللي تيدير هكا كي ما تيكون عنده كبت داخلي غادي يهزم فمك ولا النوفل كي دار تعبوك واش يبغي يفرغ وتقول لك مثلا اللهم المهم مدوزه ولا شي حاجه بحال ما هكا وكذلك البنات ولكن الا جينا نشوفوا البنات كتلقاها مثلا مساله الطمع يعني كتكون طماعه يعني كتقول هذاك عنده الحديد يعني واحد الدري صغير يعني ما غاديش يصبر معايا ولا انت ما غاديش يصبر معاه وما غاديش ندير معاه وما غاديش يعطيني وما غاديش كتقول اللهم راجل شارف يعني نعطيه داك الشيء اللي بغى وبالمقابل حتى هو يصرف عليا مالك كتقول لي شارف فين هو كيكون داك الشيء غير طماع حيت بيان سور ما غيتفاهموش هي اكبر منه واصغر منها وزياده على هذا الشيء الراجل ما خصوش يرضى بمراه كبر منه يتزوج بها ويتصرف عليه وشحال من حاجه يورني شي فويسه هاري الله يرضي عليك وشوف عن تفكرك بيها مازال بالنسبه للبنت مع الراجل الكبير ماشي مشكل ولكن عاوتاني الرجوله كتختلف ياك راه توحدك الزين عندك هذيك فويم عندك راه توحشتي وراه نعاودو الهضره الظاهره هي حقا كاينه اول استغفر الله العظيم ديال ان المراه كتبغي الدري يكون صغير شويه والدري صغير زين تيبغى المراه تكون كبيره شويه اش غنقول لك تقدر تكون من الدري ما موفرش ليه الشغل ديالو ما موفرش له العيش ديالو ما لقيتش خدمه تيكونوا دارهم شويه ناس بساط ما بروبليم ديال السكنه توقر من المراه الكبيره شويه تقدر تكون كتصرف عليه المراه الكبيره تقدر تكون خدامه تقدر تكون عندها الفلوس بنت زبيت تبات القضيه هذه الاكشريه عاود الفلوس الاكشريه تقول لك نصاحب مع مهمه نربح مع فلوس نبقى مسافر معها ندور معها وهذه محدين حاليا مازال نقرا ولا ما خدام ما والو هذاك مسخول هذاك خراي ديال البنات كيمشيو للرجال كبار ولا الدراري كيمشيو للعيالات كبار قلت لك هذه كيبروفيتيو انا بالنسبه ليا حيت انا بعدا بالنسبه لي ما نقدر نمشي لواحد كبار مني اللي كيمشيو رجال كبار بمعنى هي باغا الفلوس كون كان فقير ما غتمشيش عنده هذه بعدا وعندها صاحبه كتصرف عليه هاي بمعنى هي كتسير الاخر يموت باش تورث باش دي الاخر واش غيدير داك الاخر غيديها حتى هو غيتبع منها غيمشي لهذيك اللي صغيره غيديها وغيبقى هكا حيت اللي كيبدا بالطمع كيسالي بالطمع المهمات باش احسن من الدريات هما ما كتلقاش معاهم مشاكل كون هاني انا غنتكلف بكل شيء والسيمستر الجاي تغاترابي لي زيكزامان فاتي والله ما عرفتش علاش وليت كنبغيك بحال هكا كتلقى الدار عندها ماجدة ياك ما غاديش تحتاج تبقى تخرج مع القهاوي كذا كتكون عندها مؤهلة مزيانين كتكون مزيانة هادشي جميل لحمة والله إلا طرية المهم أنا هاد الظاهرة ستات كاينة بزاف بالأخص في المغرب أنا من الجالية أنا من إيطاليا وملي كنجي للمغرب كنلقى هاد الظاهرة يعني التحرش على المرأة من طرف الشباب على النساء يعني النساء الكبر منهم ملي كتجي تسول هذيك علاش كيقول لك لا حيت مرأة كبيرة ماتوري هكا يعني ناضجة إلا قلت غرا في الصحراء كي غرا
تتعامل معها وما تخلقش لك مشاكل وهكا. اون بليس دو سا كيكونوا تيطمعين فيها فهمتي. حسبني الطماع وباغي من حبك زياده، حسبني الطماع وبغيت نعيش في سعاده. بالاخص لا عرفوها عندها شي حاجه ولا عندها شي خدمه ولا شي حاجه، كيكونوا تطمع على اساس انه لابشه معها غتعجبو فهمتي، غتعجبو صافي غطيح في حبو يعني غادي يبدا بحال كيستثمر فيها فهمتي. شمعك البرتوش يا للروعة. بوم بوم هاجي تمارينات هادو، زاد في المغرب ما كاينش بلاد بحالو، قالوا علينا تيلقيم مش محشم ريم، مش نشوفو الفلان كيلاد ودير بحالو. بلادنا بلاد أصالة والفلاح عندو بالا ودخلاتنا العلامة، باعو لينا بلاي ستيشن ولعبنا ضما، زنا من البديل وطعريجة الباتري طما، محمحم في الحمام ورقيها في الجاكوزي، صنت الغيوان وجايزي والهار لي دافيد سونو سونتر وامليزي، في الروندا دير لك ميس وفي الكازينو نميزي، وبيض الملحة والكمون فرش بالبوكيمون.